السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. النهاردة هنعمل طريقة عمل الكبدة الاسكندراني بتتبيلة جميلة وطريقة سهلة وبسيطة ومش هتاخد منك دقايق. من الأكلات السريعة اللي تقدر لو انت راجعة من الشغل تعمليها بسرعة، ممكن تعمليها على العشاء على الغدا. طريقتها سهلة ويلا نخش في الفيديو. معايا الكبدة هي يا جماعة متقطعة شرايح رفيعة قوي. لما تيجي تقطعيها حطيها في التلاجة شوية عشان تكون متماسكة وتقدري تتحكمي في طريقة التقطيع في الفريزر، يعني اقصد ما عندكش وقت وبتقدري تتحكمي فيها، خلاص قطعيها بالشكل اللي انت شايفاه قدامك ده زي انتوا شايفين كده. طبعا هي ما بتتغسلش يا جماعة وتتبيلتها معروفة، خل وليمون، ده خل وليمون وده توم مفروم، جنزبيل، قرفة، كمون، فلفل اسود، كزبرة ناشفة. طبعا ممكن تستغنى عن الجنزبيل والقرفة، طبعا مش هقدر احدد الكميات لان حسب كمية الكبدة عندك. هنقلبهم مع بعض والملح طبعا، وهنحط التتبيلة كلها على الكبدة ونسيبها ساعة في التلاجة. هي مش بتاخد وقت زي الفراخ واللحمة في التتبيل، بسرعة بتشرب التتبيلة بتاعتها. وهنقلب ونحط في التلاجة. طبعا هتكوني مقطعة فلفل رومي اخضر او الوان المتاح عندك. انا كان متاح عندي الاصفر والاخضر بس ما كانش عندي الاحمر، ولو عندك لون واحد الاخضر مفيش مشاكل، اي لون. احنا عملنا اساسيات الكبدة اللي قدامكم ده، هو ده الاساسيات الكبدة في كل مكان، وهي دي الطريقة وما فيهاش اي افتكاسة. بجيب طبعا صينية، بلاش مقلاية لان يعني مفيش مقلاية بالحجم ده، وبحط فيها مادة دهنية وتكون سخنة على نار عالية عشان ما تنزلش ميتها. سيبها دقيقتين على نار عالية وبعد كده هد عليها النار. يا جماعة لان المقلاية مش هتعرفي تتحركي براحتك زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي في الصينية بتحرك براحتي وبشتغل براحتي، وهي نفسها هتاخد راحتها في السوا غير المقلاية. اهو خلاص. والمفروض انا ما اقلبهاش في اول دقيقتين عشان ما تنزلش ميتها، بس مش عارفة انا كنت سرحانة في ايه وقعدت اقلب. انت بتحطيها على نار عالية وبعد كده بتهدي عليها النار. بعد كده مجرد لونها هيتغير خلاص اهو، بروح حاطه الفلفل عندي اهو الاخضر والاصفر اللي كان متاح. ريحتها يا جماعه كانت جباره، طعمها كان فظيع، يعني اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رايكم ايه. ومفيش دقايق وهطفي عليها، هي بتاخدش عشان ما تشدش منك، ما بتاخدش كتير على النار، يا دوبك على طول اهو خلاص قربت على السوا. هنا الكاميرا فصلت مني لانها بتفصل من الحراره العاليه، فخلاص كده خلاص يا جماعه قربت على السوا. جبارة يا جماعة، كانت جبارة. وهنشوفها دلوقتي في التقديم. ادي ال الكبدة بتاعتي بحلاوتها بجمالها يا جماعة، شايفين طالعة حلوة وجميلة ازاي، وطعمة واكلة سريعة. يعني بشوفوا يعني حتى الفيديو انا بحكي الفيديو ما خدش ده، يعني تاخد منك كل الشغل مفيش غير التتبيلة 5 دقايق، يعني انك هتتبليها وتسيبيها ساعة، سيبيها ساعة في التلاجة. توم، جنزبيل، قرفة، ممكن تستغني عن الجنزبيل والقرفة، ممكن المكون يعني اللي مش موجود عندك ممكن تستغني عنه. زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة. يا رب تكون النهارده قدرت افيدكم. ما تنسونيش في الشير واللايك، واللي ما اشتركش في قناتي يشترك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.